سمعتي بكري واش الورقه اللي راهم داير طوندونس هاد الايامات، المناسبات وكذلك النجاحات، ربي ينجح وليداتنا كامل ويفرحنا بهم. لازم تجربيه وزيد اكسترا على بالكم ما يشدش كامل الوقت. ابوني ولايك لخيطك مع الاسماء اليوميه الجزائريه. كالعاده البنه مش نورمال. عندي 4 كيلات فرينه، كيله تاع السمن انا نقصت منها غير شويه يكون دايب ودافي. صفار بيضه لان البيض راح نحتاجوه من بعد. عندي نصف كيس خميره الحلويات، قريصه مليحه تاع الملح، ونخلط هادو كامل مع بعضهم. هنايا راح نضيف الماء، انايا درت ماء دافي هكا باش هادوك ولا السمن ما يديرليش لي كغيمو، مع ماء الزهر نعجنها شويه ونحطها حوالي 20 دقيقه. من بعد نطرحها كيما شفتوا مش رقيقه ومش خشينه، يعني الكريوش هذاك العادي كيما تقدري ديري اي وصفه كريوش عندك. المهم كيما شفتوا درت شويه برك تاع نشا وطبقتها الطبقه الاولى، وتعاودت يعني جبت هذيك الجهه طبقتها فوقها وطرحتها مباشره بالقليل فقط من نشا. وكيما شفتوا هنا جبت هذاك الطابع اوفال حوالي 11 سنتيمتر، يعني يكون متوسط مش كبير بزاف ومش صغير. جيت هنايا حاولت نضغط عليها في الوسط. اذا عندكم هذاك اللي ياكلوا به السوشي العود هذاك خير وخير، انايا ما عنديش، خدمت بالظهر تاع البانسو ودرت خطوط كيما شفتوا هنايا. درت الطبقه الثانيه كذلك بنفس الطريقه. هنايا ندهن هذاك الخط بياض بيضه ونعاود نلصق يعني ولا نضغط مليح من الفوق، ونجي نحاول دوكا نحللها هذوك يعني الخطوط اللي درتهم بالجراره، ونحاول نجبد شويه لتحت. ان شاء الله باك تكونوا فهمتوا. واكيد يعني نضغط على هذيك الحافه باش نعطيها الشكل تاع الورده، ولازم يعني تدهنوها بشويه بياض البيض وتلصقوها. هنايا بالنسبه يعني للطياب نطيبوها على نار تكون مش قليله بزاف ومش قويه كيما شفتوا، ونحاول يعني نصب شويه زيت على الحواف ونحاول نحلهم غير بشويه ونقليها، ومن بعد نضيف لها العسل. انا ما ضفت له والو، وضفت لها ججلانيه في الخط هذاك بكلي في الوسط. برك كي تجيو تحلوا لها هذوك الخطوط هكا باش تعطوها الشكل تاع الورده، حاولوا تبداو بالطبقه اللي من تحت ديروا الجانب اليمين والجانب اليسار باش ديروا الطبقه اللي من الفوق. ان شاء الله باك تكونوا فهمتوا. الفيديو كامل راهو في الفيسبوك وكذلك في لاباج ولا عفوا قناتي على اليوتيوب على الاسماء اليوميه الجزائريه. حفظوا هذه الوصفه عندكم وديروها اليوم قبل غدوه. نقول لكم سلام.